السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهد الكريم، معلوم أن من شهد بشيء لم يراه معنى ذلك أنه شهد زورا، وحذرنا الإسلام من هذه الشهادة. لكن أحد الصحابة الكرام شهد بما لم يرى بحضور النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، فكرمه المصطفى صلى الله عليه وسلم وجعل شهادته بشهادة رجلين. كيف هذا؟ هيا بنا نتابع هذا الفيديو. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. فعن عمارة ابن خزيمة ابن ثابت عن عمه قال: ابتاع رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا من أعرابي، ثم ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحضر له ثمنه، فلما ولى رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء رجال يساومون هذا الأعرابي أن يبتاعوا منه هذا الفرس، لكن الأعرابي نادى بأعلى صوته وقال: يا محمد، إن كنت مبتاع هذا الفرس وإلا بعته. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لقد ابتعته منك. فقال الأعرابي: لا، ما بعته إياك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، لقد ابتعته منك. فقال الأعرابي: أبغني شاهدا. وكان يمر أحد صحابة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم واسمه خزيمة بن ثابت، فقال: أنا أشهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتاع منك هذا الفرس. فحكم الحاضرون بأحقية هذا البيع لرسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا خزيمة، على ما شهدت، وقد أخبرتكم على مثل هذه الشمس فاشهدوا، إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. فقال: يا رسول الله، شهدت بصدقك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: وما حملك على هذا؟ فقال له خزيمة: يا رسول الله، صدقتك فيما نزل من القرآن من فوق 7 سماوات، أفأكذبك في دريهمات؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من شهد له خزيمة أو شهد عليه فحسبه. وجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم شهادته بشهادة رجلين. هذا الحوار الذي دار بين النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وبين هذا الصحابي الذي شهد على وقعة لم يراها فيه فوائد متعددة. الفائدة الأولى أن الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم رضي بحكم الحضور في هذه القضية بسابق علمه وفعله هو، وجاءت شهادة خزيمة ابن ثابت للتأكيد فقط. الفائدة الثانية أن خزيمة ابن ثابت جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم شهادته بشهادتين لمخصص اقتضاه. هذا المخصص هو مبادرته رضي الله عنه بتصديق النبي صلى الله عليه وسلم دون غيره من الصحابة، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لمبادرته ولهذا المخصص جعل شهادته بشهادتين. وليست هذه هي الواقعة الوحيدة، فإن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة 70,000 من أمتي بغير حساب ولا سابقة عذاب. فقال أحد الحاضرين من الصحابة واسمه عكاشة بن محصن: يا رسول الله، ادعو الله أن أكون منهم. فقال له صلى الله عليه وسلم: أنت منهم. فقام آخر من الصحابة وقال: يا رسول الله، ادعو الله أن أكون منهم. فقال: سبقك بها عكاشة. فلمخصص سبق عكاشة خصه رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه من هؤلاء، وكذلك لمبادرة خزيمة ابن ثابت بالشهادة بتصديق النبي صلى الله عليه وسلم جعل شهادته بشهادتين تكريما لهذا السبق. هذه هي الفائدة الثانية. أما الفائدة الثالثة، بعض من اعترض على هذا قالوا: كيف يكون خزيمة شهد بما لم يرى ويكرمه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم،
ويجعل شهادته بشهادتين. وقد أجاب العلماء على هذا بأن خزيمة بن ثابت لم يخرج عن إطار التصديق العام لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو صادق في كل ما يقول وفي كل ما يعمل، ومن هذا الباب شهد له خزيمة. واستدلوا على هذا بالحديث الذي رواه أبو سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يدعى نوح يوم القيامة فيقال له: يا نوح، فيقول: لبيك يا رب وسعديك، فيقول له الله عز وجل: هل بلغت قومك؟ فيقول: نعم يا رب. فيقول الله عز وجل لقومه: هل بلغكم؟ فيقولون: ما جاءنا من نذير. فيقول الله تعالى لنوح عليه السلام: من يشهد لك؟ فيقول: محمد وأمته. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فالعلماء قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم وأمته لم يروا نوحا عليه السلام ولم يروا أمته، ومع هذا شهدوا له يوم القيامة. فهذه الشهادة ليست من باب أنهم رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنما من باب أنهم صدقوا أنه رسولا مرسلا من عند الله سبحانه وتعالى. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فمن هذا التصديق العام للنبي الكريم صلى الله عليه وسلم فكانت شهادة خزيمة ابن ثابت، ولذلك جاءه هذا التكريم. الفائدة الرابعة والأخيرة في هذا الحوار النبوي الشريف أن الصحابة رضوان الله عليهم عملوا بوصية النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وجعلوا شهادة خزيمة بشهادتين. كيف هذا؟ لما كانت خلافة أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه وأراد جمع القرآن، كلف زيد بن ثابت رضي الله عنه أن يجمع القرآن، وبدأ زيد بن ثابت رضي الله عنه يجمع القرآن ولا يكتب آية إلا إذا شهد عليها رجلين من الصحابة، ولذلك جمع القرآن الكريم بهذا المنهج كاملا إلا خواتيم سورة التوبة، فإنه وجدها عند خزيمة ابن ثابت رضي الله عنه فاستشار الصحابة ماذا يفعل، ما وجدها إلا عند خزيمة بن ثابت. فقال الصحابة الكرام له: أما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كرمه وجعل شهادته بشهادة رجلين؟ فأثبت خواتيم سورة التوبة بشهادة رسول الله صلى الله عليه وسلم لخزيمة، وهي قول الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. نسأل الله تعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزدنا علما، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.